السلام عليكم الإخوة والأخوات، حياكم الله ومرحبا من سوق الأسبوعي بمدينة بركان ليومه 7 ماي 2024. كيف العادة والمعتاد غادي نديروا واحد الجولة إن شاء الله من هذا السوق، كما قلنا سوق بركان، باش نقربكم من الأثمنة ديال الخروف، الخروفة والنعجة وكذلك الماعز. فابقوا معنا الإخوان والأخوات في هذه الجولة. كما كتشوفوا معنا نعطيكم الوضعية او الحالة ديال هذا الخرفان، ونحاولوا كذلك نعطيكم الثمن ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا الحالة اوليدي. وليدي غير السومه ديال هذا الخرفان شحال؟ 260 في جملة ياك أولدي. وبالفرد شحال؟ يعني كتقول الثمن ديال الفرد. والجملة؟ الله يعطيك الخير. جملة 260. 260 وبالفرد 260. الله يعطيك الخير اولدي، الله يكبر بك. ها انتم كما كتشوفوا 2600 درهم، 260000، 52000 ريال. كنعطيوكم يعني الاثمنه بالدرهم وبالفرنك وكذلك بالريال باش كل شيء يعرف السومه ديال الخروف هنا بمدينة بركان. الله يكبر بك اولدي، شكرا. هذا غلم من تحت. انتم كما كتشوفوا معنا الحالة ديال هذا الخرفان، نعطيكم الوضعية ديالو او الحالة ديالو. السلام عليكم خويا، شحال السومه ديال هذا الخرفان هذا؟ الزوج اخويا 200، 465. 465، يعني بجوج بهم 465، 4650 درهم. انتم كما كتشوفوا الاخوان والاخوات 4650 درهم، 465 الف، ولكم الحكم في الثمن. هادو خروفات اخويا، السومه ديالهم 200 للراس، يعني للفرد 2000 درهم. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالهم 2000 درهم هنا بسوق بركان الاسبوعي، 2000 درهم. السوق عامر كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات. اللهم يسر اخويا، الله يسر لكم، اللهم يسر العزيز. بقاو معنا الاخوان والاخوات في هذه الجولة باش نقربكم من الاثمنه هنا بمدينة بركان. الاخوان والاخوات اللي كيسولونا على الحولي، يعني الحولي الغليظ، هانتوما غادي نعطيكم الحالة ديال هذا الخروف ونعطيكم السومه ديالهم بطبيعة الحال. هانتوما كما كتشوفوا معنا خويا العزيز، السومه ديال هذا الخروف؟ خويا العزيز هذا 3500 درهم. 3500 درهم، 350000، 70000 ريال. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالو او الوضعية، 70000 ريال. هذا مازال هذا السن ديالو فاشرة. سنين الحليب. سنين الحليب، تبارك الله، اللهم بارك. نشوفوا ما اخويا. كاين لا défaut لا والو ها. الله لا عرا لا والو، الله يكبر بك العزيز. كل شيء عيد ان خروف شاء الله، كل شيء عيد. سنان الحليب 3500 درهم. 350,000. الله يبارك فيك. وهذاك اخويا؟ هذا 350,000. 3500 درهم. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان والاخوات واحد الناس كاع ما يتخلعوش، كل شيء عيد. ان شاء الله، ان شاء الله، هذا اللي كنتمناوه العزيز. واخا كاين ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. الله يكبر بك، الله يكبر بك العزيز. كاين برخه. هو شوف. كاين الرخاء كاين. لا لا لا، هي شوف شوف شوف، يعني الثمن غادي يكون، غادي كل يكون. واحد ان شاء الله، هذا اللي كنتمناوه. هذا درنا السواق كاين شوية ديال الغلا. انا هذا ب 3000، هذا ب 3500 كيبان لكم من بعدا يعني ما فيهش مزيان. واه هادشي اللي اللي عنده الفلوس. انا كنقول لك 3500 par rapport، كنقول لك بالنسبة للسواق اللي دوزت هذا ب كيبان لي هذا 3500 مزيان. لا مازال ما شفنا السوق. لا شوية اخويا. لا راني معاك، انا كاين الغلا، اشوف كاين الغلا، كاين الغلا. انا كنهضر لك غير على هاد الزوج اللي سولت السيد قال لي 3500 درهم عجبوني. انا كنهضر على راسي 3500 درهم. 350. اللهم يسر لك اخويا العزيز، ثمن مناسب. انا في هادو شوف كنهضر غير على هادو. اما السوق جميع درت، شوف السواق ديال وجده برقم، والله الا الغلا. الله يدير شي تاول ديال الخير. ولكن هادو اللي عند السيد قال لي 3500 درهم. اللهم يسر العزيز، الله يكبر بك اخويا. خويا العزيز غير السومه، الله يعطيك الخير. السومه ديالو اخويا 345 الف كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات، 3450 درهم. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالو. كيبان لي بركان يمكن لا فيه شوية ديال المروه. اللهم يسر العزيز، الله يسر لك اخويا. السلام عليكم. كما كتشوفوا السوق هنا في بركان، السوق عامر. كما كتشوفوا معنا هذا الخير، اللهم بارك اللهم بارك. ثم كنعطيكم الحالة ديالو. بطبيعة الحال غادي نشوفوا السومه من عند الملك ديالو. السلام عليكم خويا العزيز، السومه ديال هذا الخروف 550. واش عطاوكم 550؟ عطاو نتوما شحال كتقولوا؟ ما قلنا والو. مازال عاد والله ما ديرش شي ثمن في راسك. لا لا لا، عارف غالي راك عارف. لا اله الا الله. 5500 درهم، 550 الف. انتم كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات، 5500 درهم. اللهم يسر اخويا، الله يسر لكم الامور. نعطيكم الثمن ديال النعجه. انتم كما كتشوفوا الحالة ديالها. العزيز، السومه ديال النعجه، الله يعطيك الخير اولدي. 110. 110. قلت لي في جملة ولا بالفرد؟ جملة وبالفرد شحال اولدي؟ 130 الف النعجه، 130 الف هنا بسوق بركان الاسبوعي، سوق الاضاحي، 130 الف. اللهم يسر اخويا، الله يسر لك. الله يا وليدي، 380 اخر. عطاوك ياك وليدي 380، وانت شحال كتقول؟ قلنا انا 4000 درهم. 4000 درهم. انتم كما سمعتوا الاخوان والاخوات، عطاو له 3800 درهم، 380000. هو كيقول 4000 درهم، 400000، 80000 ريال. انتم كما كتشوفوا الحالة ديالو. اثنين اثنين. ياك مازال اثنين هذا ياك. الله يكبر بك اولدي، الله يسر الامور اوليدي. الله يحفظك، بارك الله. اللي يقول لك اللي يقول لك غلا راه ما كاين لا غلا لا ما كاين لا غلا لا والو ياك. غلا لا والو مسكين. ايوا هذا اللي كنتمناو. 2000 درهم. 2000 درهم ياك. ها انتم كما كتشوفوا الاخوان والاخوات هنا من السوق. ما يبقى بلا عيد. ان شاء الله هذا اللي كنتمناوه ان شاء الله، ان شاء الله. الثمن مناسب. ان شاء الله. شحال تاع رومانيا لا سبيل. ياك ديال البلاد. تاع البلاد نعيد. الله يكبر بك. شحال وليدي؟ 2000 درهم. 2000 درهم بالجملة ولا بالفرد؟ من ياك هز على راسك. الله يكبر بك العزيز. انتم كما كتشوفوا الاخوان والاخوات، 2000 درهم، 40000 ريال، 200000 هنا بالسوق الاسبوعي بركان ليومه 7 ابريل 2024، 2000 درهم. انتم كنعطوكم الحالة ديالو. كل شيء عيد، كل شيء عيد. ان شاء الله هذا اللي كنتمناوه العزيز. حتى واحد ما يبقى بلا عيد. ان شاء الله ان شاء الله. الله يكبر بك اولدي، الله يسر الامور اخويا، الله يسر لكم. شكرا، ميرسي اخويا. طلع طلع الكاميرا. لا. شحال هذا؟ شحال هذا الحاج؟ خويا 110. كما كتشوفوا الحالة ديال هذا الخرفان، 110 110000 بالجمله. وشحال قلت اخويا بالفرد؟ 1170 درهم بالتفريد. 1170 درهم، يعني 117000. التفريد. هانتوما كما كتشوفوا 117000 الحالة 1100 ديال هذا درهم. الخرفان. 1100 درهم جملة. 1100 درهم ياك. سكري ولا استاذ. هانتوما الحالة ديال هذا الخرفان. الله يكثر الخير. اللهم يسر اخويا العزيز. انا وياك ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالهم او الوضعية ديالهم، 117 117. صراحة انا السوق ديال بركان لقيت فيه شوية ديال المروانه، ما شافت عيني، ولكم الحكم الاخوان والاخوات. انا ما شافت عيني، يعني كاينه شوية ديال المروة هنا في مدينة بركان السوق الاسبوعي. الله يسر لكم اخويا العزيز، الله يسر لكم، شكرا. انا وياك ان شاء الله.